الاقتصاد وقف ناس على حيلها، والاقتصاد ضيع ناس بحالها. وولت تطبيق المالية، تطبيق محمله 10 مليون مستخدم. أنا وأنت ممكن نصرف في الشهر مثلا 20 ألف، 50 ألف، 10 تلاف، كل واحد حسب ظروفه. بس تطبيق وولت لما بتدخله في حياتك بيبقى نمط حياة. يعني ايه نمط حياة؟ يعني انا بقول له الشهر دوت انا عايز اعرف رأي الاقتصاد في مصاريفي او في الحاجات اللي انا بعملها بفلوسي طول الشهر. فبقول له ايه؟ تعاقبني خلال الشهر ده. انا الشهر دوت مثلا هبدأ فيه وهقول له انا دخلي كذا، انا صرفت النهارده فواتير كذا، انا النهارده جبت اكل وكذا وكذا وكذا، انا دفعت اشتراك النادي كذا، انا دفعت فلوس فاتورة التليفون كذا، فاتورة الانترنت كذا، انا بيخش لي كذا من البنك، انا بيخش لي كذا من الشغل، انا بيخش لي كذا من شغل خارجي. كل حاجة اخر الشهر هيجيب لك كل مصاريفك احصائيا عن طريق الاقتصاد. هيقول لك انت كنت ممكن تصرف ايه في المكان احسن، او انت بتصرف مثلا وليكن مثال بسيط يعني لا للحصر. انت عربيتك بتركن العربية بتدفع في كل مرة 20 جنيه 30 جنيه في ركن العربية. بيجي يقول لك ان انت اخر الشهر صرفت في ركن العربية بتاعتك 2000 أو 3000 جنيه. كتير جدا ان انا اركن عربية ب3000 جنيه. طب وانت لو رحت المشاوير دي كنت هتصرف كام لو انت راكب اوبر او كريم؟ يجي يقولك ان انت صرفت في باقة نت كذا وكذا وما استخدمتهاش كلها وما خلصتش عندك. يجي يقولك ان انت شربت سجاير بكذا الشهر دوت. طب انت لو ما كنتش شربت سجاير دي كنت ممكن تعمل الفلوس دي ايه؟ حاجات كتيرة جدا ممكن يقولها لك. معلومات اقتصادية ممكن تغير نمط حياتك، ممكن تغير حياتك للأحسن، لمجرد ان انت بس ايه؟ قلت للعلم اتفضل. ايه يعني ايه؟ اعمل مراجعة شاملة لكل ميزانيتي، مصاريفي، كل حاجة، وقول لي انا ممكن امشي ازاي، ممكن اوفر ايه من فلوسي. ممكن لو انا عايز اشتري عربية مثلا، وانا بدفع في اوبر وكريم في الشهر مثلا 5 6 آلاف جنيه، فممكن يقولك ان انت ممكن تدفع 5 6 آلاف جنيه ممكن تدفعهم قسط العربية مستعملة مش جديدة. حاجات كتيرة جدا ممكن تغير بيها وجهة نظرك للفلوس لو استخدمت تطبيق زي ده. تطبيق سهل جدا وبسيط، مش بفلوس، مش مطلوب منك اي حاجة. مطلوب منك بس ان تديله صلاحيات وتديله معلومات، ولما في فاتورة تدفعها تيجي مصورها وحاططها على التطبيق. فتحت دفعت فاتورة كهرباء، دفعت فاتورة مية، دفعت فاتورة غاز، دفعت، تيجي مدخلها على التطبيق. بيحسب لك الإيرادات، بيحسب لك المصروفات، بيحسب لك النسريات، بيحسب لك الأكل والشرب، بيحسب لك كل حاجة. انت عمرك ما حسبت الحاجات دي، لكن هو هيحسبها لك وهيقول لك فلوسك راحت فين، واكتر حاجة بتصرف فيها ايه، وممكن ازاي نعوضها، وممكن ازاي نجيب حاجة احسن منها عشان ما ندفعش كل الفلوس دي كل شهر. كل الحاجات دي واكتر ممكن تعرفها عن طريق تطبيق زي دوت. لو ما كنتش تعرف التطبيق قبل كده واول مرة تعرفه من خلال قناتي، شير ولايك وسبسكرايب. يا ريت تشاركنا تجربتك مع التطبيق في كومنت تحت الفيديو عشان الناس كلها تستفيد من تجربتك. شير ولايك وسبسكرايب للقناة، واستناني تاني في تطبيق جديد عشان اقول لك الجديد والمفيد في عالم التطبيقات.